أنا دليل الحسكة من طابور شهيد لورنس. هلا رح نفرجيكم مكان أوكار مرتزقة داعش يلي تركوها وفروا من هون، الأسلحة وتلك الجبخانة اللي تركوها، مراكز التدريب تبعتهم يعني المواقع الأساسية تبعتهم. هلا مسكناها، وهي جبل عبد العزيز. نحن هلا بمنطقة مغلوجة سيطرنا عليها بالكامل، سيطرنا على جبل عبد العزيز كاملة بقدرة الله وقدرة رفاقنا وحدات حماية الشعب والمرأة. هلا نحن مسيطرين على المنطقة كامل، وهلا رح نفرجيكم أوكار المرتزقة والجبخانة والأسلحة اللي مسكناها من إيديهم. هاي قذائف الهاون اللي مسكناها كمان من ايد المرتزقة، صنع يدوي مسوينها. هاي كمان بقى قذائف صنع يدوي عم يسووها على ايديهم المرتزقة الإرهابية داعش. هذا مدفع 200 عيار 220 صنعته على يد مرتزقة داعش الإرهابية. هذا المدفع هذا أخذوه على تلة تسمى تلة المجدل بالاتجاه الحسكة، حطوه فوق التبة بكي الشعب كمان يعرف بهالشيء هذا. حطوه فوق التلة وضربوا على المدنية ووقعوا شهداء كمان مدنية. مسمينه هم مرتزقة داعش مسمينه مدفع جهنم، هذا بده يصير جهنم على رؤوسهم هم. هاي هلا نحن هون كمان نفس منطقة مغلوجة، وحدات حماية الشعب والمرأة يابيكي ويابيجي. هلا نحن هاي خنادق تبع مرتزقة داعش. هاي هلا شوفوا هاي الخنادق تبعتهم. نحن وقت جينا لهون المرتزقة مخبينها على اساس نحن ما نشوفهم. حصونهم لم تنفعهم، وقت هجمنا عليهم لهون تركوا خنادقهم، تركوا كل شيء، فروا كفر الجرذان. تعالوا كمان نشوفكم الخندق تبعهم. هاي الخندق تبع المرتزقة، هاي مكان يناموا فيها مرتزقة داعش. Seydo Hesekê me. Wek hûn zanin vay erebat wan heye, sifahandinin. Ka were lê. Û erebê wan giş mayîn kirîn avay. Avay dawî şîşe mayîn kirî avay. Hesekê de yanî hamlak mezin dest pê kir, berxwedaniyak herî mezin, yanî me berxwedanek herî mezin kir, serkeftî derbas bû me hêzên çetê DAIŞ'ê me şikyan, çetê DAIŞ'ê heq û qewetê wan pir bû ama giş şikyan, berxwedaniya mezin me kir, çiyayê Kezwana me girt. YPJ bijî, berxwedana YPJ bijî, berxwedana YPJ.